من الحلويات يلي بتستوفي كل الشروط. حلا بارد من دون فرن، سهل وبيخلص معنا بدقايق وبيعملنا كمية كبيرة. اليوم حنعمل حلا اللاتيه الشهير أو حلا الكوفي جوي من دون فرن وبطريقة سهلة جدا بنحصل على ألذ طعم وعلى أحلى قوام كريمي. السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. أول خطوة بدنا نعملها بدنا نحط بوعاء ظرفين من الدريم ويب أو كريم الشانتيه البودرة. بدنا نحط معهم ظرف من الكريم كراميل، وبدنا نزيد عليهم كوب حليب سائل لازم يكون كتير بارد، وبدنا نخفقهم حتى نحصل على قوام الكريمة. وقفوا خفق قبل ما تصير الكريمة جامدة كتير حتى ما يطلع الحلا كتير جامد عنا. وهلأ على جنب بدنا نخفق 5 حبات جبنة كريمي مع ربع علبة حليب مكثف محلى وعلبة قشطة. العلبة القشطة وزنها 170 جرام، تستخدموا أي نوع متوفر عندكم بس نتأيد بالوزن. نخفقهم سوا حتى يصير القوام كريمي ومتجانس. بدنا نضيفهم هلأ على الخليط يلي عملناه بالأول، وبدي كمان نضيف ملعقة كبيرة من النسكافيه بس بدوبها بشوية مي دافية، بس ملعقة لملعقتين مي دافية حتى دغري تنخفق مع الخليط. ومنضيفهم بالتدريج، ما منضيفهم دفعة واحدة حسب كل شخص قديش بيحب كثافة القهوة كشكل وكطعمة. منضيف شوي شوي وبنخفق المكونات مع بعضها حتى نحصل على اللون المطلوب وعلى النكهة المطلوبة. بدنا قوام الكريمة يكون بهيدا الشكل، ما بدنا اياها تكون كتير جامدة لأنه هي بعدين حتشد أكتر بالبراد. بدنا اياها كريمية وخفيفة بهيدا الشكل. وهلأ بدنا نبلش نشكل الطبقات. عم بستخدم بسكوي الكافي جوي، فيكن تستخدموا أكيد أي بسكوي عندكن. هو بيتميز بطعمة القهوة وبكمان رقته بهيدا الشكل، بيكون كتير رقيق ففينا نشكل طبقات كتيرة منه وما بيطلع سميك جوا الحلا. أول شي منرطبه بشوية حليب سائل، مننزل يعني بس ثواني بالحليب ومنرفع، ما منطول حتى ما يتش ويصير كتير مرطب. ومنحطه بالصينية اللي عم نعمل فيها الحلا. منبلش نحط جزء من خليط الكريمة ومنوزعه بالتساوي. ومنعيد نفس الخطوات، مننزل الكوفي جوي بالحليب بس تنزيلة وتطليعة، يعني يدوب بيقعد بالحليب ما لازم نطول عليه. ومنشكل من فوقه طبقة الكريمة ومنستمر على كل الطبقات بنفس الشكل. بأغلب وصفات هيدا الحلا بتلاقوا بودرة الكريم شانتيه أو الدريم ويب ما عم تنخفق وتصير كريمة، عم تنخلط دغري مع باقي المكونات، فكمية الخليط الكريمي بتكون أقل. فأنا حبيت إني أخفق الكريمة أول الشي حتى ضاعف الكمية. هيك بنندعم بالخليط الكريمي، بنعمل طبقات أكتر حتى بنعمل كاسات على جنب إذا بدنا. وهيك منخلص آخر طبقة وما بيبقى علينا إلا نزين الوجه ونفوته على البراد. كمية الكريمة اللي بتضل عنا فينا نعملها جوا العلب بتاعت الكوفي جوي اللي هي بتيجي جواتها قطع البسكوي. منصف البسكوي بهيدا الشكل بعد ما نغمسه بالحليب، فوقه طبقة كريمة، ونفس الخطوات منعيدها فوق بعضها. كتير بيكون سهل نشتغل إذا كانت جوا الكيس، فدغري منحطها ومنطلع الخليط بهيدا الشكل. وإذا ما متوفر عنا بأي ملعقة صغيرة منوزع الخليط الكريمي. وآخر طبقة من فوق بتكون قطعة من الكوفي جوي منغمسها بالحليب. ولتزيين الوجه من فوق منحتاج علبة من الكوفي جوي منطحنها بشكل ناعم ومنزين الوجه كلياته. وهلأ منفوت الحلا على البراد من ساعة لساعتين حتى يبرد بالكامل. بعد مرور الوقت المطلوب صار جاهز للتقديم وصار بارد. كتير كتير لذيذ هيدا الحلا، وقوامه حلو، بيطلع عنا كريمي ومش شادد، يعني بتحسوه لين وناعم نحن عم ناكله. فعلا بيستحق التجربة. طبقات كتير شكلها حلو بس تيتقطع، ونكهته كتير لذيذة، إن شاء الله كتير حتنبسطوا فيه. هيدا من الحلويات الباردة يلي عن جد بيستاهل تعملوه، بس عبالكن شي كتير سريع ويبيض الوجه بنفس الوقت ويعملكن كمية كمان، لأنه ما كل الحلويات الباردة بتعملنا كمية أو بتكون كتير سريعة. هيدا بتحسوه مكمل على كل الشروط يلي منحبها بالحلا البارد.
وهيك بنكون وصلنا لنهاية الفيديو اليوم، إن شاء الله يكون عجبكن. أتمنى منكن تجربوا هيدي الوصفة وتعطوني رأيكن فيها. صحتين وهنا.